شوبايكر. يا بسم الله، توكلت على الله ولا غالب سواه. لبسوا القفازات، كتعرفوا القفازات؟ وما هادو القفازات؟ الناس اللي ما كيعرفوش القفازات، ها هما القفازات. وايو فايو بايو زنقة فايو. بسم الله. واش la famille حباز، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم الشوبايكر dans une nouvelle vidéo حباز مع الحبيبة الطويله، اللهم بارك. اول فيديو هادي بموطوري جديد. كنعتذر منكم، سمحوا لي بزاف على التعطيله، كان عندي بزاف الحوايج صراحة ما يدار، ما كانش عندي الوقت وداك الشيء. شحال عرفتي باش ما نكذبش عليكم، راه ماشي كنت كنخرج بموطور وما كنت كندير لكم فيديوهات، ما كنتش كاع كنخرج بموطور. ما نكذبش عليكم، من نهار شريت موطور هو محطوط في الدار 6 شهور هو محطوط في الدار. السبب بسيط صراحة، ما كانش عندي كاع الوقت، والله ما كان عندي الوقت، كان عندي بزاف د المشاغل شخصية. donc انا غنحاول نبدا ندير لكم فيديوهات اكثر، هذا هو اللي نقدر نوعدكم انني نبدا ندير لكم فيديوهات اكثر. نحاول نشوف كل سيمانه نعاود نبدا ندير لكم فيديو، نتمنى نبقى في هذا الوعد ديالي. المهم بالنسبة للناس اللي يلا عاد اكتشفوني، قدم راسي انا الشوبايكر، انا هو اللي مسمين عليا البيل ديال اليوتيوب المغربي. انا كلشي نشاط، كلشي الضحك، فهمتي؟ كاين غير فوج عليا نفوج عليك، انا كاملين هنا باش نشطو ونضحكو. الا كنتي اول مرة تكتشفني دير like عشيري وخلي commentaire معاك، ما خاسر والو. وبالنسبة للناس اللي déjà مابونين déjà كيعرفوا الشوبايكر، ما تنساوش ديروا نتوما like و commentaire زوين زوين زوين، والله الا beau gosse. ما تنساوش commentaire زوين احبان، انا راه كنتقلق. ان شاء الله اليوم ال plan هو عندنا ان شاء الله بحول الله واحد ال event ديال داكشي ديال الطوموبيلات ال drift، ولكن حنا غادي نتلاقاو مع المطريه. حنا فهمتي، حنا شداد، حنا كنديرو داكشي اللي بغينا، كنتبعوش القطيع. المهم نتمنى كلشي يدوز بخير وعلى خير. هذا ما كان، ما شاء الله نطلعوا لحال الرياض، نمشيو لافريقيا نديروا l'essence، بعدها نشوفوا شنو نديروا. نتمنى vraiment هذا النوع ديال les vidéos يعجبكم احبان، وتكونوا توحشتوني، والله الا ثاني توحشتكم بزاف، وشحال هادي ما صورت les vidéos et cetera. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. دير like المهم، دير like. كناخذ شي ثواني نهضر معاكم. كي غادي مزيان، امور هانيه، قرايه مزيان، خدمة مزيان، الوليدات، العائلة. المهم شوف كلشي بغى يجاوبني في les commentaires، باش هذوك الناس اللي كيدخلوا يديروا dislike ويخرجوا يقراو les commentaires ما يفهموا والو. يبان لهم واحد كيقول الحمد لله قرايه انا غادي مزيان، واحد يقول لهم الحمد لله والله الا الوليدات بخير. حاولوا نديروا شوية ديال البلبلة وشوية ديال الضجيج in the comments يا حبيبي. اللي باقي ما دخلش عندي الانستغرام دخل ولا غنتحاموا عليك حبانس كاملين، غنجروك ونخشوك في داك الانستغرام بزز منك. يلا دخل بخاطرك ودخل يا سمسم. المهم راه بالنسبة للناس اللي كانوا واقيلا je pense كانوا شي ناس سمعوا، هادي راه بدلت ليها ال pot، رجعت ليها ال pot ديال standard. راه واش غيقدر، ما عرفتش واش غيكون، والله ما عرفتش واش غيكون ناقص ولا ما غيكونش ناقص ولا je sais pas، j'ai aucune idée. حنايا نتمناو داكشي يكون. ايوا قولبنا، صحاب لي ما غيشعلش الضو الخضر. اكدال الدراري والبنات خاوي، شو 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 المناظر، شو اللهم بارك. شو ما كاينش البزاقيل و شحال هو ال outfit ديالك، شحال كتلبسي في رجليك. عطيني نشم ريحه رجليك. الله يعفو على الشباب، الله يعفو على الشباب. شوف كل واحد كيدير داكشي اللي كيعجبو، ولكن المهم نطلعوا عليهم شوية ما فيها باس. غندير لكم ان شاء الله واحد الفيديوهات، طلبتوا مني بزاف ديال les vidéos على ود باش تعرفوا شنو هما الحوايج اللي زوينين وشنو هما الحوايج اللي خايبين في الياماكس. غندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله اللي غنهضر لكم على هذه القضية هذه، نقول لكم شنو اللي مزيان في الياماكس، شنو اللي خايب في الياماكس، المدة ديال العام اللي دوزت عندي، شنو عجبني فيها، شنو ما عجبنيش فيها. المهم نهضر لكم على هادشي كامل ان شاء الله. فين؟ هانيه، كلشي مزيان، امور هانيه. جيت وحنا خي ومن الصباح وانا كندور. صيفط لك message قبل في انستا. انستا ما عنديش la notification. الله يحفظك، كلشي مزيان. الموتور NVX وانا خاصك تشري شي موطور. اشوف، انا 17 عام ندير الشهر الجاي. ان شاء الله يكون. ولكن ما تحمسش بزاف. لا لا لا، باش نبدا نقول باش بشويه. CBR 600. واش انت حما؟ لا. كنقول لك ما تحمسش وكتقول لي CBR. 300 زعما. 300 بشوية عليك علامه. ان شاء الله، الله يحفظك العز. شوف شباب بيناتنا انستغرام. ها عشير عندك. لا كون انا لا صيفط لي message. يلا سير. شوف. الله يسلمك، الله يحفظك. انا قال لك تصور بالموتور معايا. جيني هنا قال لي. OK. وا غنسير بيه، خاصنا نتحركوا دابا. ناضي. شوف عندك شي تصاور تما قدام. صافي غتسبقني تطاقيني صافي. عندك شي تصاور لا نديرك انت، نصورك انت قدام تحت. تسناني لها وصور وتصيفطهم لي في انستغرام. ها هو. المهم صيفط لي message ولا طاقيني صافي. يلا ما عرفتش هادو فينا هما. عاشقة غادي نيشان وي. لا ماشي بحال غادي طالع l'autoroute. صافي صافي هما. شي ها انت كاين ال rond-point الاول ياك اللي معاك كتخرج مع الباب، كاين ال rond-point الاول غتبقى غادي نيشان معاه حتى لل rond-point الثاني. اييه قول لي معزيز واش قنيش.